يبارك. الله يبارك فيك. وعندي عام زواج دروك. ما شاء الله. الله يبارك فيك. ايا وصراو لي واحد المشاكل، صراو لي واحد المشاكل. انا عندي صاحبي صافي، هذا صاحبي ça fait 22 ans ملي احنا في رحبه. برافو خويا وحبيبي. شحال؟ قلت لك عندي واحد الصديق راني في قول 22 ans تمشوا في رحبه. عشت 22 سنه. ما من 2002 ملي سكننا هنا هو صديقي. هيا هذا صاحبي كنت انا ندخل عندهم للدار وهو يدخل عندنا للدار normal. من 2002، hein، le temps passe vite، hein، 2002. 22. بالخف واه. هي قلت لك هذا صاحبي هو يدخل عندنا للدار وانا ندخل عندهم للدار، زعما اكثر من الخوت. اي هاد الخطرة découvr يت باللي السيد كان يدير لي سحور. واخويا كان يدير لي سحور parce que كان بيحب يمد لي اختو. الله يحفظ ويسترنا. بروفو، راك تسمع شنو يقولوا؟ ها بروفو بالك شوف، بروفو شنو يهضروا. واو. تسمى حب يزوجك باختو، سحرك باش تتزوج باختو. وداروا لي سحور وانا كي عندي واحد يا ربي واحد 3 mois من اللي découvr يت. ها بروفو، شوف معاه شاد الحكايه. ودار لي شوف معاه بروفو خويا اختو. بصح علاش كان حب يسحرك؟ باش يقول باش يفريها خويا راتمان les hommes و les hommes و les hommes وخويا اختو يعني ماشي تاع. يا اختو، عقدش اختو ماشي شابه. اه non non، ما تقولش ماشي شابه quand même. un peu ماشي شابه. un peu. ماشي شابه. شاد الحيه بروفو، شاد الحيه اللي درتها لي فوق راسي. احشم بروفو. Non non، ما خلينا من كيفاش ماشي شابه. Non quand même، quand même شويه قدر للزين. حاشاك دير بروفو، حشم شاد الحيه jamais شتها. هذا بروفو. نقدروا شويه المزعوقات. نيشان نيشان، في هذه غلط فيها. نيشان، عندك صح، نيشان نيشان. سمحوا لنا مزعوقه، سمحوا لنا تبان شابه. سمحوا لنا يا مزعوقات، سمحوا لنا. ها بركه، ها بركه من التنمر. ها شويه شويه قدر للزين شويه، ها قدر الزين. بروفو خويا، هضر معاه بروفو خويا و les hommes وحبيبي، قادر الزين شويه. ايه سحرك باش تتزوج باختو. واو، زاد زوج، شوف، زاد تزوجت وزادوا داروا لي التفريقه مع المدام. Dédicace pour لاباني، عاود بعث لي لاباني، راحت لي لاباني بن خليفه. Voilà، dédicace pour لاباني بن خليفه. يعني عطينا à peu près à quel point كيما تحكي انت، انا ما قلت والو اللي مزعوقه. À peu près كيفاش، à peu près الوصفه. لا لا، غادي ن risquer دروك ثاني يولوا يعايروني ولا. Non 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 non، احنا عندنا كل الزين. شوف. احنا نقدروا الزين. شوف، شت la couleur تاع، شو نقول لك directement كي داروا. À peu près، ايه، بلا تنمر، روح غير بشويه بالتنمر. لا لا. بصح شنو سي يعطينا يعني باش نعرفوا à peu près. ممكن انت ال goût تاعك ماشي كيما حنا. Dédicace لاباني بن خليفه خويا و les hommes. هي حاجه الاولى عندها لحيه جايه شغل جايه فيها الشعر بزاف، و tellement الشعر بزاف شغل عندها لحيه. شوالا. قريب تقول شير، هذه تنجم تقول شير. اخويا لاباني بالخليفه، تسمع شام يقولوا عندها اللحيه. شاف تضربها بال jetable. لا لا، تزعق لاباني بالخليفه ويزعق. لا لا. تضرب خوها كان معايا خطره شرا لها jetable هذيك الصفراء. لا خويا بروفو، قول لي، قول لا لا، راه ما كاش منها. لا لا، ما quand même. لا، تخليني نكمل لك. تفضل. وعندها couleur شغل احنا من جهه الغرب نعيطوا لها حلحالي. حلحالي. حلحالي، واه، عندها couleur حلحالي. يعني وشنو هي la couleur حلحالي يعني؟ رايحه كيف فهمك دروك؟ شوف، كاين واحد الكلام مانيش حاب نقوله ولا tu sais la couleur de caca. ايه او اولا اولا. Tu sais oui ou non؟ اولا، لم يكتبوا سراح كي تلحقوا مليون ومن بعد. قولوا لي سراح quand même رانا نحكوا على des choses naturelles، ça arrive. ممكن الشيره brunette وهو برك ما عجباتوش، c'est des goûts، c'est des goûts. ممكن الشيره brunette لاباني. يا دي انا نقول لك شوف. ممكن الشيره brunette. خليفه، خليني نقول هذا خليفه، خليفه كنت راك في ال situation تاعي قادر مش عارف شا دير، parce que هادو داروا لي سحور. والله معليش، الشعر الشعر الشعر، معليش، لا بالي بالخليفه خويا، الشعر الشعر. الشعر شوف، ما كاش حاجه مليحه، ما كاش حاجة نجم من كو. شوف، كو كاين حاجة مليحة فيها نهضر لك على حاجه، ما كانش، لا غالب. هشام، تما نقدر نقولوا بلي انت انسان حطه، يعني باش. باينة بلي حطه، انا عندي فيزا تاع العام وكاع. با با با، la cam demandée، la cam demandée، la cam demandée. لازم نشوفوا الزين هذا، الزين، الزين الفتاك. لا، انا مانيش نقول لك زين، انا قلت لك عندي فيزا تاع العام. الفيزا بيدوها بالزين. هذه ما على باليش، هذه ما فهمتهاش تاع الفيزا على العام، والله ما فهمتها خويا. لا بالي بالخليفه، والله ما فهمتها. ايه، كملنا، بغى يسحرك باش تتزوج بها، ايه. صح، والله غادي نقول لك واحد الحاجه، والله راني sérieux، والله لهاد l'histoire اللي راني نحكي لك فيها تاع داروا لي سحور، وهذا صاحبي من بكري، وداروا لي مشاكل وكاع، والله ما راني نكذب وراني نحلف لكم في الله. ايا هذا انا راني choqué منه هاد السيد، اقسم بالله. السؤال يقول كيفاش اكتشفت باللي داروا لك سحور؟ est-ce que وليت تعيط لها في التليفون؟ لا لا. تعيط تعشق فيها؟ دوك نفهمك. دروك انا هادي كان شغل ما بغاتليش نجيبها للدار، فهمت؟ ما كي قلت لها قالت لي لا، هادو ماشي فاميليا وهادي ما تجيش عندي للدار. والام علاش رفضت؟ علاش رفضت؟ parce que حنايا جايين شويه، جايين ملتزمين، حنا ما عندناش. اليكس ناف خويا، اليكس ناف خويا وحبيبي، كيفاش؟ فهمني وشنو شغل هي civilisée، c'est ça؟ ايوا، هي civilisée وحنا جايين، حنا d'origine ماسكارا. لا، ماشي civilisée، ماشي civilisée، يقولوا civilisée ماشي. civilisée، civilisée. Civilisée. صح. ايوا، وشيبانيه ما بغاتش. ايوا، ومن بعد انا دروك هو شغل قعدوا يحوسوا عليا بزاف هكا، شغل قريب ما يقولوا لي ايوا انت ما بغيتش قاعد تفهم روحك، ها دير منا. المهم انا تزوجت من جهة واحدة اخرى، ربي يفتح عليا. ايوا، ومن بعد هو كل خطره يجي عندي يقول لي كي راك داير، كي راك منا، كي راك مع الدار، كي راك منا، وهو كانوا يديروا لي صوالح، فهمت؟ يسقسوا est-ce que la situation تاعي غاية ولا راني في المشاكل، و c'est vrai انا قاعد غير في المشاكل، في المشاكل، في المشاكل. كانوا يديروا لك صوالح باش يشوفوك طايح. كايو، جبتها غاية قصيدة هذه، داروا لي صوالح باش يشوفوني طايح. ايوا، راني مخلوع، والله ما فهمتش، ما عرفت. تسمى دوكا راك مزوج؟ دروك راني مزوج، والله الحمد لله. تسمى نقدروا نقولوا يعني خيرت الزين دوكا خلاص. لا لا، انا ما بازيتش على الزين بزاف. خلاص دوكا الحمد لله، tout va bien. الحمد لله، راني غايب. طلبوا لي ربي، طلبوا هاد les commentaires كاع، ما كاش كاع واحد يقول لي ربي يبارك لك وربي يرجي. لا لا. ان شاء الله. هما ما يحبوش واحد حطه كي يتزوج مع وحده حطه، ما يحبوش، ما يحبوش. اه بصح. كانوا ماذا بهم تتزوج مع خت الاخر، انا نعطيك. لا لا لا، صح، عندك راهم يدعوا لك، عندك ناس ملاح حنايا. لا، عندك ناس الله يبارك. لا لا، شوف، هما المشكل تاعهم شغل كاينه شوية فوضى، بصح يعرفوا، والله غير يعرفوا، يقيسوها، يحسوا، ما على باليش علاش. يحسوا. يحسوا، والله غير يحسوا، والله غير هذه فاش. يعني انا والله لا، انا انسان ناس ملاح. وعندي، ما شاء الله، ما شاء الله، وعندي شيباني الله يرحمه، دعوا له، عنده ثاني واحد كي جا من العمرة توفى مسكين، العمرة تاع رمضان كي جا ايا توفى، وقعد دعوا له ثاني مسكين. الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه. ايوا، بارك الله فيك مسيو براهيم. ربي يحفظك، يعطيك الصحة الاخ. بارك الله فيك، مع السلامه. فيك. شكرا شكرا. والله ما تسمعوش كاع حكايات في les lives كيما عندي انايا. ابيتو بعث لي message، ابيتو وراك؟ Commentez ابيتو، commentez ابيتو.